السلام عليكم الاخوان، جبل طالعين بوعلام. الطبيعة وريو الجبل ديوان نريحو في القهوة فوقي قهوة السيكا. تحية للدراري قهوة السيكا، خليكم معنا في ال vlog. اخوان الرياض دار الاشعاج، دار ديال الضيافة. حنا وصلنا القهوة صافي نريحو الطبيعة. صح اي واحد في اي مدينة يجي لهاد البلاصة هادية بوعنان قهوة السيكا، مرحبا بالجميع. قربنا القهوة ما بقى والو، كاينه طلعه عادية. المهم الطبيعة هيا خليكم. السلام عليكم الدراري، ها انتم كتشوفوا وصلنا من تبارك الله احسن جلسه في رماده. بنادم يجي يفطر هنا من غير رماده في العشية ملي يجي من الشغل يطلع يريح مع راسو. الله يسهل على الدراري اللي خدامه، الله يسهل على اي واحد. اخوان شوفوا على بلاصة هذيك رماده، الراحة النفسية هي احسن حاجة، وبنادم يفتش على البلاصة اللي كاين كيرتاح فيها. صراحة الدراري اي واحد كيعجبو يجلس في البلاصة هذه. انا بعدا نهضر على راسي، نجي انا اخويا كنرتاح اقسم بالله. كويسة ناضي كنرتاح، صحكم تجيو لهنايا العز الجميع. الله يسهل على اي واحد راجل يخدم على راسو كيما كان، الشام المغرب الجنوب كما كان الخوت الاخوة المغاربة كيما كان، يسهل عليهم اللي داخل المغرب اللي خارج المغرب. تحياتي قايمة اللي كيصور وقطع الله ذلك. خويا العزي افريكانو لاباس بخير؟ باينة سوسي هذا. واش سوسي ولا من السنغال؟ سوس ما الصدقة. الاخوان اسمحوا لنا وصافي، على حسب الصوت ما كيتسمعش مزيان، باقي نشري ديك le haut-parleur اللي كيدي الصوت. ان شاء الله نصور لكم بلايص يجي لكم الصوت HD. المهم الاخوان قبلوا علينا العز الجميع.